واش فراسك بلي ريال مدريد صافي لقات اللاعب اللي غادي يعوضها في مبابي، لاعب مازال صغير كيلعب في الدوري الانجليزي ونجم حاليا والعالم تيهضر عليه. وقال لك اسيدي بلي ريال مدريد مبابي طلع على الصاد ودار لها الحرارة في الراس، داكشي علاش قررت انها تجيب هذا اللاعب باش يبرد عليها. عرفتي شكون هو هذا اللاعب؟ وخليك معايا باش تعرف شكون هو اللاعب. كول بالمر، 22 عام، النجم ديال تشيلسي اللي مازال صغيور والحديث ديال العالم حاليا، خصوصا الاداء اللي تيقدم هذا اللاعب اللي هو اداء خرافي وفي الدوري اللي من اقوى الدوريات في العالم، الدوري الانجليزي. تخيل معنا هذا اللاعب قدر يساهم في 50 هدف في 48 مباراة فقط، وكسر الرقم القياسي ديال النادي ديال تشيلسي بحيث انه ماركا 37 هدف في عام واحد فقط. وكيف ما كنعرفوا ريال مدريد كيهتم بزاف بالنجوم وكيبغي يضم احسن لاعبيه كاينين في العالم في الفريق ديالو. علاش؟ باش ديما ياخذ الالقاب وديما يبقى هو احسن نادي في العالم، النادي الملكي. حسب مجموعة ديال التقارير فريال مدريد راه حاط عينيه على هذا اللاعب باستمرار وكيشوفوه باللي هو استثمار في المستقبل. طبيعة الحال تشيلسي ما غاديش تفرط في اللاعب ديالها بسهولة، فراه شرطات واحد 100 مليون هي الاولى وعاد نزلوا للطابله نتناقشوا بخصوص اللاعب. دابا السؤال اللي غادي نقول لكم، واش يبان لكم باللي ريال مدريد يقدر يدير هذه الخطوة ويشري بالمر في المستقبل، او لا بالمر غادي يبقى في تشيلسي وغادي يكون هو النجم ديال البلوز؟